لشاب من أهالي كربلاء وهي الظاهر بين الحرمين. هي حلوة، هو يسأل سؤاله هو بين الحرمين، يقول له الله ما موجود، هو قاعد بين الحرمين يقول لي الله ماكو. الله عز وجل هو خالق الحسين وانت قاعد تزوره، شلون الله ما موجود؟ المهم انا حسيت به هو قاعد هم يريد يصير من هذا النوع اللي قلت لك شوي يصير كيس فاطمي، يجي يسحب مني معلومات، قلت له حبيبي شلون الله ما موجود؟ قال لي الله ما موجود. قلت له زين منو خلقك؟ قال الطبيعة. قلت له كل الجميل، هو الجواب. قلت له بس عندي أسئلة. قال تفضل. قلت له الطبيعة الشم؟ قال لا ما الشم. قلت له تسمع؟ قال لا ما تسمع. ترى؟ لا ما ترى. قلت له قاعدة فاقد الشيء لا يعطيك. قال لي. قلت له شلون الطبيعة اللي ما تسمع تخلق لها واحد يسمع هو أنت؟ شلون الطبيعة اللي ما تشم تخلق لها واحد؟ قال والله يقول لك الصدق أنا أعتقد بوجود الله، بس هي وياه احنا نقول ماكو والله، هي وياه احنا نقول ماكو والله، هم وياه. اجت روشه ماكو والله، غبينا روحتنا وياه. اجى الشور انذب روح باكر الله يعلم يجي شيء. فلا تصير انت وياه. من دخلت مدرسة الشور اعرف شنو مدرسة الشور، مجالس الشور، فقهاء ما حد مشكل عليه، شنو ثمراتها؟ ولا الحسين مو بس باي المجالس، تلقى وين دمعتك منو يبكيك على الحسين؟ اروح يمنا اضيع له رقبه، انا متربي باي المجالس، بس ما اريدك تصير ويا جماعه وكنا نخوض مع الخائضين، يعني اكو صنف يدخلون الجهنم هم من هذا الصنف، وياه جماعه وياه هم ذو يدخلون الجهنم. الله يقول بالقران بسم الله الرحمن الرحيم ما سلككم في سقر احد ابواب جهنم. اول جواب قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. لا تصير وياه